أزول دم قران أفكار قنيه الدرن الهدرا يجي عند يبغو يلي كان دانغر ما تيزي وزو الساقيني أقلاغ 17 نوفمبر 2020 أما غراقي نحسن فالونسيان ذا شرا ديسكي دبا الساقيني في القبايل تقبايليين قادي يحملن خاطر حسناكي يحمل أكل القبايل الساقيني هاد هضرة في 16 فبراير 2019 اللي تسمى لانيفيرسير نخرطة ذا شي قدران خرطة 16 نوفمبر 2019 لونيفرسيتي غادي يدولن نكواري لونيفرسيتي إدي يدولن السني لا غنسى أقلا غساقين تدو 21 شهر جار 19 فبراير نو 16 فبراير 2019 يقلا غا 17 نوفمبر 2020 هي 16 نيا يقويدا يندين يندين يدي القبايل تقبايليين مزوغ نسن اللي نسن كسن نواضر نسن سكزند السنسن يفقد أشتاث يهدر لي كونكستيرني غيطفنا كني 58 سنة الحبس مخلل لا فغنس العلامات نوفرو غسني شعرين دوقسن وزريغ راه كنت خدمنا راه كني خدمنا كني انكترفاويت وتقولنا راه الشارات بلا نوسن داك نيون ولكن الجزائريين شوري يدفغن القبايلة شوري يدفغن السني خاطر رمي دونيس كامل سعياري ثنيد ذا شي الغشياكي ذا شي الرقازناكي ذا شي الخالاتاكي يسعان الشاف نسن البريزيدان نسن 7 سنين يقول ديال تيقارا اش نيوغناك ونسوسمن ندخلو ميوكواس 16 يعني خراطة يمكن طلعنا تلفزيون الجزائر زراني ونلواح زراني البريزيدان 7 سنين ودير تيقارا اللسان شتاتنت خلعني زي شو زينا قلاميرين سنسع الفوطوينس اشتيدت الليس جوح شعصرين خلعني ساد الفيلاج كامل يفقد كسن دي الفوطوني كسن درابوني كسن واراحو وخات واراحو ازيغني زليكول لينيفرسيتي غدلي سلي يقول لنا الغشي غمزوغ نسن اقموش نسن وراحو زيد دورت سي 22 سكلتني 16 خراطة كان زيد دورت أكتا مرسلتير كتا من غاسات ترمز الخواطر مد دورقلا حسيم سعود عنابة قسمتينا وهران الجزائر يجي وزوف قايد يا تموت العلامات ضربوات وإذا كني لي كونكستيرني الشيخني مخلين
هاو خدم كرا خدمة. إيه دقاق سالقبايل تورا نكر غواري قبايل أشوغر ديك زيكي هو ماشي غير من 16 فبراير دني هكا كير القبايل كان نتيسادو فتيو 1980 قال le 20 avril 80 le mois d'août 80 يغيد حد قاع النبا سيدي غيا النبيين إمي هدرن خاطر le 20 avril 80 mai juin juillet août 5 شهور روح غير النبا مدة 80 روح غير النبا نك سيدي غيا النبيين مسنان هدرن قوي جرسن نانا سيدو كان يسين شادلين سيدا قيقن غامي ملطوفة نسن القبايل الناس مذكرين قل افريل اللي عندناك سيدي غسيم الزغنيو طلع غزكسن وإذا كان دادا راك انكي غي مانيو منو هني واحد قربانك 5 يس زقوا السني ولي ورده خدي هكا زقوا السن اللينيو وغادي انت تموت القبايل كان راهو قبايل يغبش كملت le 16 février 2019 le 22 février 2019 إمد فغنيال تامورس سيدي عدمات زعدا مني أمازير أسادا ورا وقي يال تمدين قال نبغى قسمتين وقهراني فردوك حاشا وقال في رجين وقي وينا نو وينا نو وقي يلا يال تمدين زوك فيفري غالميد مود جوان 2019 انت قد جينيرال نيموتنا كاين ناس وقا إلا خنتكتب وليش ان العلامة راه يدين ما توكسناكو عندك قيمة العلامة ثانية عندي قيمة حاشا قفقايت تيزيوتو تموت للقبايل البويرة بومرداس وعندك قيمة وهنا الواقية أمشيت بغا ما يديني بلي ويديني غادي الزايريين نكواري خاتي روز كوسن أكيني بغير ديجا أقبل 19 أقبل 16 فيفريير 2019 يتقارغنك لانديبوندونس 2017 2018 2016 كاين الطلبة ومام ان 2000 من ان 2000 il a l'autonomie un lire pour l'autonomie اسمي ديالنا فرحاني مزيان لانديبوندونس ارا لانديبوندونس إيه تورا لونيفرسيتي ياكيا يغدو كويار داين دين ل 16 فيفري ياكيا لاشو ويدا كنيك حفظنا كني مير السنية كان حفظن ويدا كني قوغانا كان دي الشيخ يا كان أمكان خدمت تورا غاتني داك الحبوس ويدا كني قلنا كن دايما الزات تجرى ولا كاديري
المانيفيستاسيون تاع القران تمدينين خسرنا كل ذاك اللي تروحنا كندي مزورا كنا كندرضرن اني ذاك الحبوس وذاك الا قادني نصوف غير نحبسني الا قد فغن الا قد فغن يا ناوي ذاك خاطر لا يتسويح كريم تابو شرات سويحتي ما قلاك الحبس النند بلي ساعة غير 160 لي زافوكا ولا قنرا لي زافوكا غي ويدي يدمن العالم كريم تابو غي وايض ماشي لي زافوكا سني لاقن يانا لي زافوكا ني 160 لي زافوكا اي كريم تابو غي وايض رضا وصري غرام لافوكا الجزائري السفر دويزاك الطفن في العالم نغا في السياسة غا في قادي تخميما أمشارة تيدي تموت ود السفرن ولا ديوف تعقلنا فرانك تريبينال لافوكا إنا دايا أتي مورا الحق عندي إلا الحق ولاش لافوكا وين يتخممنا كنظام كرا خمسة مورتيس ام كرا خمسة مدينتينس نغلا ريجوينس نغلا ناسيوينس ما يبغى يخدم بارتي بوليتيكا يخدم ما يبغى يخدم لاسوسياسيون غتخدم ما يبغى يخدم السانديكا غتخدم ولاش لافوكا ويجي ولاش نحبس الا دوبينيون اما قل امريكا ما الأوروبا كنت لا ولاش نحبوس السياسة تسرتيث دونك لافوكا ولا قرا غادي وين يخدم انت سرتيث لافوكا يتواخدم وين ينغان وين يكرن وين يتشارعن ديك ماس روايض الجاريس دايات مشارعن زويدي ميلاقن كتمورا عند إلا الحق لي زافوكا تواخدمن ويد يسعى لي زيتيش ينوغن تمقلعن دويت يخدمن لافوكا نكوني لافوكا ثنا لافوكا تيويد لانق الحبس أني ويثن أني ويد لا أسن نخدم لافوكا نسن أجل قوم ذا البابلني الخشينك نيلا سمغارين سلطوفانات سقشيشين سوارش ميم المال ديدو ميم المال هاد السفرة يزقار النق يرغمان النق يغويان النق يسرديان النق يوسال النق يوزار النق كوشا ديدو شري لنا دي روح الدهر غاب افتغيوان تشلاضن لكم من شلاضن من سايوان دا شلاضن ناس مقدم ناس فلذن ناس تحون نغنات ولما هكا من كي يقول ما نغيا غير قمسد ما نلاقي حبسني قبو إذا أدوار كامل سكرك بوين اللان ميملي فور بوينس طوموبيلات نسن نيرغمان نسن صريخون ساري رغمان قدوار شلان قليكم من شلان ولاش ميغو يالان يقيساني سوريان أدروح ناكل حبسني أو لا ساتاك نقيم ديني الدواس دينا نقيم ولا لي زافوكا بلي هكاكيا هاد فغن قالني سيدي انا كندي مزوره دايما قال مانيفيستا خاصها دويديك ساعات داش تقارن سنين داش تقارن نتساتورا للساس فيفريي نخرطان يقويداين دينا القبائل لا بريز دو كونسيونس تسمى الدقسن ديال العباد وين ما يقرا الدقس الدقسن داين دين الحبيس وياش ثورا غير ثورن إذا هداك هادي إذا هداك هادي يقوى إلا كنحضر تيما النغ مليح مليح إلا كنحضرت إما النغ إذا شي ديقيمن ثورا بلي تاكرا ولاني نخدم كلي مانيفيستاسيون تم قرانين بلادنا نصب تر وقفو نغر بقايس نغر بويران نغر عزوقن لقرا خاطر القوة هداك ديال تدارس أتخدم تاجرة ولا داخل تدارس بغا غادي نيغ يا كان
فين حبساكي وليش تدرت نسار الجامع وليش تدرت نسار الشيخ وليش تدرت نسار بالور هاد دوك بالور ني قد سينا في 4 كيلومتر دون فيرغور 4 كيلومتر قد سينا دابا ميم داع الزوقنا كاملك يا الزوقنا قد سينا الشيخ نيتا دان 50 بردان الصباح الطهور العصر المغرب العشاء إما أنا يفاك تادين إذا قاسنا حتمي الشيخني بلي غادي يستقوري سواوان سرح دين حباس مبلا السيا سرح دين حباس يتقويم قل باطل أي باطليين علي كونكستير خاطر كان زي الموحد قرغد الدولة زي الموحد قرغد البوفوار وتقرغر البوفوار وتقرغر الدولة غواري الخبار 1971 عطاسا يا تورا ونسعى الدولة نسعى قرغتي دايما قلي فيديوني تورا ويبغى تيزر اين ديني قلان مو بغى ناس تيساد هذي زر زريغ وتجي خشمة ونسعى الدولة مازالو دلولارا تورا كما ما يعدنا شحال لي فيديو كي تهدرا سلغا خاطري قال لي زونتيليكتوال لي جورناليست لي زون بوليتيك لي جورناليست لي زيكريفان قارن دنا عدا دوزيام ريبوبليك إلا كرا سنسا على بروميير ريبوبليك مازالو دلولارا كواس مي يروحن ويداك اللي غيطفنا كان 132 سنة يروحن اسمي يروحن تشمورثني قد فيرماني ثم قرانك روحن 5 ريبوبليك نكوني نقيمد بلي غنبنو أين ريبوبليك لا بروميير تسويحت بركن في اللاغوي ذاك أثني هرسا 58 سنة حاشا يكتب الزوق لا ما إترونجير لا ما إترونجير لا ما إترونجير أما ذاكني قركني إز ما يراش إز ما يراش أكنيش واغزن بركن في اللاغي واغزني وناقي الميدا سمد سكنن نيخسي توريتي دنياغ للساس في بريق خراطة صحاب نخراطة القبائل نخراطة زراني وحشني قالوني سنشتت خلعن زيد دورت نيرنان ستعكوات موت زرانا كل فوتوني زكواسني توقع تحبس الدوق سند الخشيت الفيرمانية تام قران الدوق سند القبائلية كان زاتن ثورة انوقل انا طاسق العبوس القبائل القبائل قيال تيكت سنتا وقت نيختي دا شحال تيكت القبائل كنا ضرب والقبائل زكواس مي ديرولي يماس ندوني تنكوني نداري تفيروين نداري فيها لي بيزونطون لي رومان لي تورك لي فرونسي لي زغاب 15 سيرك اللغة لي زهرباكيا ناناكو كشو تسكيدارا دروسي مسناني لقنر زيرو كابين زيرو زواوا دروسي إليني كوهرانا الدرم بلي دقل المحونا قبيني الوغ إيه بغي غاديني القبائل يتروحونا لا ريبوبليك لاقيك فرنسا onzième ريبوبليك وغاش داكا على 19 ريبوبليك ستالينغراد زينا وتسافمانا وهذا هدرا نيضني هذا محاشا تاكيد هدر غاكا نغوي بغا دي هدر سد هدراني لانك باري ستالينغراد لا لونغ لوكال
وقيلا أتنج 20 دقيقيني بغي غادي نيغ يون ووال الشقا غيون ورقاز إيقادي تيسنن ذاكي قمارساي مالان إيقادي إيقزرنا كالي فيديوينو ذاكي قمارساي موالا تادا سنين إيقادي تيسنن ذاكاز يسعن قرويس إلي انتيليجاس ملق أشحال تيكلتي زريغ سو البلاتو أوراس تيفي تنمي قارن زيك المغربية شحال تيكلتي هدرت ديرت قمارساي على التلفزيون وقيلا يروح ديا كان سو البلاتو أي عندنا قبل دي كوماسيون هداك هادي إلا ذا ريسبونسابل الحراك كما قالك الحراك خدمنا كوليكتيف خاطر تورد لا مودا الكوليكتيف يالتي عمر الكوليكتيف وين الناس كاين عقلي الكوليكتيف واش الكوليكتيف كوليكتيف واش الكوليكتيف الكتب نزوخ الخدع حاشا قميسن الخدع ولا شوي غيزمرنا قدوني الكتب الزوخ اوكي الزغري انكابيل الزوخ المحادثة نيني إذا قلنا نكرة إذا قلنا نكرة نو دايما الكازا كيشي دينا زروسي ديني التصمي غرس الخبار القبايلة غرس الخبار بلي يروح المينيست فرنسا المينيست الانتيريور وين يحكمن لا بوليس يروح المروك يروح لتونس يروح للجزائر بلي هذا سنيني الراون ونون صليحة راه هناك فرنسا ونزويرارا ونحمد لا ريبوبليك والسينا دا شي معنى لا ريبوبليك اهنا دا شي كاع رزاتي ولكن مارساي سيس لا عجب النحاس ينغير النحاس النحاس نسدتك لاين القلة موسني لينيورونس يانا ريخستا ان كيفكا سوريا غير يقوليو انت قد يهزرد بجيغال دارمانية كي وكي المينيستيك روحنا للجزائر وداش لاساسي مسو حركي اسنيني ثاني يانا جديت ماشي لاباس جدي سيك خمنا في فرنسا فرنسا تريس الخير وين يدار ذا يخدم يجي راه كيزنت إلا زمير نتوركوا نتاقي النور دو لا فرنسا يولي سلقراينس تفهمينس سورة نتيد مينيست ارقازاكي تلما كيقرحيس الحال النحاس يدرج جديس إما يخدم على فرنسا باش جديس ما أولنين كي يضورن جمس ظلمة إيقاز يولينا الوزراء من كولا كي سعدا 3 سنين وزراء قرطي دايما مش جمس ظلمة إيقاز يران الجهة فرنسا عاونا فرنسا بلا تقيم الجزائر وصل غانا فرنسا يجي تقيم الجزائر كمان 132 سنة عطاس الغاشين قلان يسن يقرا اللغة نسن يقيمن يبغانا تقيمن هكا كما امتسرسيس اقلي قلي فافاس حد يلا قلي سيدي حد يلا قلي غندي حد يلا قلي فلان حد يحمل توانسة حد يحمل مروكيين السكسيون شو نيغ ديال كان يوثلا فيديوهات لاني قاعد تزرع هضر دابا ولا كيا الزريغه راه شي مشطوحان كتمور تم كيتواجرحن النغذا دي مشطوحان نتعايرن سيني جدي زي كذا وكذا انا غباباس اما نديش قشار الجرح دايما يا الصباح تروح للشقشار الجرح هتزني زمان من مرة نحلوسه من مرة نحلوس سنة موراكي نودرا كان دايلا كاتورا البريزيدان هاكيا
الفيرماكي تمقران إيش كانا الألمان خاطر مزواروني تروحو دا الباري غرونوب لا سويس وكين تورا ثاني يروح الألمان اللي غتسواني يرنا ويجي نكو كذا يرنا إذا قد صدرو واسمها شي كاع اللي فاكتور الخلاص سبيطرات هاكي نسنيهم قران كذا خاطر يوكسك سبيطرات نداكي الصوانة مداكي غلاي مليح مليح ايوا اسمها شي كاع لي فاكتور واتسلكن مزيان ولاش كصندوق نسودي خموارا هي غاد قبايل نكون بريز النغ إذا قد يبان هوي l'indépendance tout de suite إذا قد نسوفغتي نحبس النغ يقاد يسعن قراين السن رايدين لي ديريجا غنخمت البوطن خمت لي سيليكسيون هاد نسبت البريزيدان أنا عاودت القراية قرا دايما خاطر كلش الزخ القراية هي الجزني إنا ياسن واقي باباس ضحرتي أولا كيني والله ما بغى ما تمنم يقد يسنن يقد يتبعنا شحال هاكي نيختي ديالك أزدعيوزا أيا سميت توطفو بغرام بسكات سي لي ليجيون إترونجي غيدي تفن جي تروا بليسير ساموندو زي في تهدر ميما في الدرابوني تقديمت شحال سكنتي تدني خينا كوش عارف فارس خاطر يانا لاني دامني وزكس كزكواغني دي دامني فمرسوني غشبحان الفلفل فلفل يفي غليغ فاتش كاسمير دي دامن الفلفل ذا شبحان إذا من دي زكواغن أكني الضرايي دي نك 1959 لفا ل 14 le 16 décembre 1959 ساعة 18 سنة قد عمريو alors ويا خدمة التريسيتي داير الصابون ويا تورتورين زي تمازال قبايلة منك alors وليش وكسا الدروا غادي يدرا ولكن غمنك ولكن لينيورونس ني القلة الفهماني قرقرت ساكين دور وهز قبايليني كسواتني يداد الجهة النيرنين انكيق الجهة النيرنين اسمي الطفل يساعد حقا يوت بلا ديني غندلان ويد نيرنين إيوا كاع شحال هاكمي 58 سنة هاكمي تفوق الكيراني مازال دينا ولكن الناس هذا قمرصاي تعيش قمرصاي يدي عوير جي خالد غميني باباس حركي إي ماشي باباس ها أتانك 28 دقيقة ذا شي على الدنيا ولي وتيتسرو جي وجيه فتوغا يطرن تمورس القبايل خاطر شمود يقيم من تمسوات كمدا الراون غاثان وغانا لبحورنا تروحون اشمود يقيم توقت عاليا ديركت شمو يقيم كلش شمود يقيم كي قبايل رد مليد غايدينيا واللي غير انديبوندون هذا سيني غيا غنسني الكواردن كيديك حضرت قرضي غادا نتقسوا ولكن غتلطا ندليق غنسني نخمل عقول شرق وندلو قبيلي إذا قد نجمع إذا قد يغال وغال صريح ماشي كيف غدا عقد ماشي كيف الصفة أما ذا عمرها ما تكون لي شي اللي هو ولكن زدوك لا ها تاقي غزوك
هي السلمة افتدارتي وقلمة أكن ملان أمغارس أمغارس أمغار أمغار أقشيشت أقشيشت يغزرانيس يدوراريس أكن ملان السوض السلام إيش فاميلتي وتسرتيس سين مقارن الفرودي فوق سوسياليست إيش اللي يوث ساقيني إذا غني إذا قتيدر نغزر غطاس سواء البربر تيفي نغاورس تيفي ياكي نغلي فيديو ياكي اللي قد يقارن أقلي ذا ميليتا أدي ماركي ذا ميليتا بوليتيك مي ويسارو بارتي بوليتيك ما ساقوت تفهم غارة إذا عنا ينود مي اللي كرا قونيك السن المعنى قوالاكيا ميليتا وقيلا سقبالي زوزرا غير مكاسينين وقيلا سيدي غازيك ستعرف قارناس مناظر المناظر ياكي زمرا ديالي مانيس ميليتان إذا قتيلي زلعبة نيرنين l'association syndicat parti politique un militant l'associatif un syndicat un parti politique voilà d'un militant comme quel فلاني كتقرا كاكيا لا قبايل تمورس القبايل لا كتغل فنوخ تمورس القبايل ام كيديني ذا قليل ميليتا ولكن يمانيوه سالوف تاقوت السينغار إلا عنين ومن لويتي صراني قسنن أيدي السفامة قلي سالوف تاقي القرصكس سلغاسن يا سم كارديني أمي لكن دي قارنا كنا نعدى دوزيام ريبوبليك أسيني حد كان أسيني حد ساعني كان لا بروميير انت لا بروميير قد عمر مازالو دلود راه كيموت دار قد عمر دلود بهي الشجاع السلام أكو ودواريو يوقفو زوجايتي وتمورس القبايلة كنت لا فيف لانديبوندونس تمورس القبايل بلي غازكا تروحو غالا التريبينال نوقفو غيدي يهدر اللغة نقسمتينا فغير اللغة تيزي وزو اللغة نبقيت اللغة قخبو ميمسينا نتيزي وزو ما وفيغ دينا الجوج نغبو ونا البروكيرور هيدي هدر سد هدرين تيزي وزو نغتين نبقيت ساسيني غاوا ساقين داكي قوا يا خير ساقينو غا يا خير صريح اسفهمك كلش وقيتو راه ميختيت كان هكاكيا اما تسافر هذا فغا جوج نتوقفو البروكيرور نتوقفو يجدر ميني عاوسن في التريبينار نتوقفو كويس ساكي مي قال لاسامبلي كونستيتوانت كشرا إلا ندير الحاجة اما كان غادا الوالني نسي الحسين لي زونسومبلي كونستيتوانت زيك ساداس زيك ما غير ماذا قبو غير بقايت صروح ذاكينا كواس موت القبايلة كان مثلا إيه بغي غادا نوغ يوث يسوزرين ما يهداكن ربي وغالسا لي كوميتي دو فيلاج سهضرم سسرسيس الصباح العشاء يسورتو حضرت تتوم الشيخة قد النغاكا 50 بردانيك تسادان في الصباح المدعيشة يالا ولا نقارون غدا قد يبرح سرح دين حباسي ذقوم البطل سرح الدين حباسي ذقوم البطل ما يوغي الشيخني غادي قارا ولاكين أزيدي وين أيدين كسداتني أزاتني الشيخني مريفك تسادين أسيني وخراكا كيدين كرا يعقرن أكن يخدم كان زيش إما راه يبرح وبرح إلا كرا
كتدار تروح تنجمع وين سقان زيك كيما راه نجمعن هادي يعقدو في راحة سينيا نجمع تتربحم ذا غنتا تورا إذا قنبرح الدوكلتا القبايلة نربح دوكلتا القبايلة نربحت أتانك 35 دقايق أوين دينا حتى الناس أرتيكل تنرنين الديزناف النرنين نا لو بروميير ديسمبر